السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية معطرة ومحملة بالمحبة والسلام أبعثها لقلوبكم وأرواحكم أينما كنتم عبر هذه الحلقة. فضلا وليس أمرا، إذا كانت هذه أول مرة تشاهد فيها قناتي فالمرجو الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. موضوعنا إن شاء الله لهذا اليوم هو رحلة إعادة تقييم العلاقة، فتابعوا معي. في أي علاقة كيفما كانت، حين يسقط التقدير تبدأ رحلة إعادة تقييم العلاقة وتجاوز الألم. ففي كثير من الأحيان لا تكون الأزمات الكبرى في العلاقات والدة موقف واحد، بل هي نتيجة تراكمات صغيرة تتغذى على الإهمال وقلة الاحترام وقلة التقدير وتصرفات لا تليق بمكانة الشخص الذي منحه القلب أعلى مقام. فليست كل أزمات العلاقات صخبا وغضبا كما نظن، بل في بعض الأحيان أو حتى في أحيان كثيرة يكون الألم الحقيقي أعمق بكثير من هذا، وأشبه بشعور بالغثيان من شخص كان يوما ما يمثل الحياة بأكملها. ومرحلة إعادة تقييم العلاقة لا تأتي فجأة، بل هي رحلة صامتة من الخذلان تبدأ حين يبدأ الشخص الذي وضعناه على عرش القلب في الانحدار أمام أعيننا بتصرفاته، بأفعاله، بكلماته، بل أحيانا بصمته وإهماله وتعامله كأنه ضمنك أو امتلكك. وشيئا فشيئا تتآكل هذه الصورة اللامعة التي رسمناها له حتى تسقط تماما، ويبدو أمامنا مجرد شخص عادي أو حتى ربما أقل من العادي. فالخذلان الحقيقي لا يصنع الغضب فقط، بل يصنع ما هو أشد قسوة من الغضب، وهو القرف، ذلك الشعور الكثيف الذي يجعل وجود هذا الشخص عبئا وحديثه ثقيلا وتفاصيله لا تطاق. قرف لا يحتاج إلى صراخ أو إلى شجار، بل يحتاج إلى صمت داخلي طويل يعيد رسم ملامح العلاقة كلها من جديد. فعندما تسقط الصورة لا يعود الأمر مجرد أزمة يمكن تجاوزها بالكلمات أو بالاعتذارات، بل هذا سقوط جدار الثقة وانهيار لمكانة كان الشخص قد بناها يوما بيده ثم هدمها بإهماله وقلة تقديره. وهنا يصبح القرار الحتمي هو إعادة تقييم العلاقة برمتها. من هو هذا الشخص فعلا؟ وهل يستحق المساحة التي يحتلها في حياتنا؟ فالتغيير العميق لا ينتج عن انفعال مؤقت، بل من يقظة روحية ترى الحقيقة كما هي بدون أقنعة وبدون تبريرات أو حجج. وحين تحدث هذه اليقظة لا يكون الهدف هو الانتقام ولا حتى استعادة شيء فقدناه، بل فقط استرداد ذواتنا من قبضة وهم صنعناه بأنفسنا. وفي النهاية تجاوز الأزمة لا يكون بالبكاء على ما تهدم، بل بوعي جديد يعلمنا أن المكانة لا تعطى للأشخاص بناء على أحلامنا عنهم، بل تعطى بناء على أفعالهم وتقديرهم لنا. ومن يهدم مكانته بيده لا يستحق البقاء في مساحة قلوبنا.
وصلنا إلى نهاية حلقتنا لهذا اليوم. أشكر لكم حسن إصغائكم ومتابعتكم. ألقاكم في حلقة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم.